بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين. نشرح الآن دورة تصليح الهواتف الذكية. دورة تصليح الهواتف الذكية لمدة شهر من التدريب. طبعا هذا بالنسبة للحضور، لمن يستطيع الحضور إلى أجزاء العاصمة، وخاصة المقيمين بالبليدة أبو مرداس الجزائر العاصمة. عندهم 4 أيام بالأسبوع، كل أسبوع فيه تقريبا ساعتين من الزمن. تدريب مكثف على كل تقنيات الهاتف النقال: تصليح، فلاش، ديكوداج. طبعا السعر هو 15,000 دينار، 1,500,000. لا يحتوي على أي مصاريف للأكل ولا للشرب. أما بالنسبة للذين يسكنون خارج الجزائر العاصمة أو حتى خارج الجزائر لمن يريد حضور الدورة، ستكون بشكل مكثف لمدة أسبوع شاملة للإقامة وللغداء. طبعا ما فيش عشاء. أسبوع فيه 4 ليالي مبيت، فيه 5 أيام فيها الغداء، 6 ساعات متواصلة في اليوم أو 7 ساعات من التدريب المكثف. في الأخير يظفر المتربص بشهادة من المركز الناجح للتدريب والأعمال، وبإمكانه الحصول على شهادة معتمدة من قبل الدولة بإضافة رسوم إضافية. هذا كل شيء في دورة تصليح الهواتف الذكية. شكرا لمتابعتكم. السلام عليكم.